أهلا بيكم. النرجسي الخفي مستفز جدا وبيستفزك بشكل مقصود مش عشوائي. بيستفزك علشان يسيطر عليك ويرمي عليك عجزه ونقصه ويحافظ على صورته وحاجات كتير اتكلمنا عنها. في فيديو النهاردة هنتكلم ازاي نتعامل مع النرجسي الخفي لما يستفزك. أول خطوة لازم تفهم اللعبة كويس جدا قبل ما يشدك ليها. النرجسي بيستفزك مش علشان يتناقش، بيستفزك علشان يتحكم في مشاعرك وياخد منك أي رد فعل. افهم اللعبة وما تدخلش جواها. أول ما تحس إن في حاجة مش طبيعية في كلامه، أول ما تحس إنه بيستفزك بكلمة سخيفة أو أي تصرف، اسأل نفسك فوراً: هو فعلا بيتكلم عني ولا هو بيحاول يخليني أشك في نفسي؟ هو عايزني أعمل إيه؟ أتنرفز؟ أشتم؟ أدافع عن نفسي؟ أنفعل؟ أغضب؟ أعصابي تفلت؟ لو عملت كده يبقى هو اللي كسب، لكن خلاص أنا مش هعمل كده. مجرد السؤال ده هيخليك تتحكم في غضبك، كأنك بتبص على اللعبة من فوق وما بتسمحش للنرجسي يجرك جواها. راقب نبرة صوته، تعبيرات وشه، طريقة الكلام، حتى الوقت اللي بيختار يستفزك فيه. هتكتشف ان جواه نية خبيثة علشان يخليك تنفعل وياخد منك اي رد فعل. كل مرة يستفزك قول لنفسك فورا: هو مش بيكلمك علشان يفهمك، هو بيكلمك علشان يشككك في نفسك. اسأل نفسك بسرعة: هو انا فعلا غلطت ولا هو اللي عايزني احس اني دايما غلط؟ هو انا فعلا غلطت ولا هو اللي بيحاول يخليني اشك في نفسي وفي تصرفاتي؟ هو بيقرب مني ولا بيلعب بيا؟ لو غلط فيك قول لنفسك: هو كلامه صح وانا فعلا كده، ولا هو اللي بيحاول يشككني في نفسي؟ بيستفزك علشان يبرمجك ان العيب فيك وانك قليل جنبه، ويرمي عليك كل مشاعره السلبية وكل العجز والنقص اللي جواه. لكن الخطوة دي هتخليك انت تتحكم في وعيك، كأنك بتبني حيطة بينك وبينه، وكل السموم اللي بيرميها عليك انت كده بتحجز عليها. الخطوة التانية: مفيش اي رد فعل نهائيا. مهما حسيت انك بتغلي من جواك، حاول ما يطلعش منك اي رد فعل. حافظ على ملامح وشك ثابتة هادية باردة زي التلج. مفيش غضب او استغراب، ولا حتى تبين له انك حزين او مكسور. مهما تغضب خليك دايما بارد جدا. ممكن تدرب نفسك كل مرة يستفزك فيها بالصوت جواك عد من 1 ل10، كأنك مش سامعه ولا سامع كلامه. لو عملت كده معناه ان السيناريو اللي كان في دماغه كله باظ. جواه بيغلي. ليه ما تعصبش؟ ليه ما حسش بالإهانة؟ ليه ما ركزش معايا؟ النرجسي بيكره البرود، لأن زيه زي الباب المقفول في وشه، زلزال بيهز كيانه. الخطوة الثالثة: النرجسي الخفي مش بيستفزك علشان يتناقش أو يحل مشكلة، بيستفزك علشان يرمي جواك إحساس معين بالذنب أو العجز أو قلة القيمة. لازم نتعلم ما نقعش في الفخ برجلينا. لو تعلمنا نفصل بين حقيقة كلامه والسموم اللي بيحاول يرميها علينا، كأنك بتحاول تحمي مشاعرك إنها ما تتوسخش من كلامه. بس الخطوة دي مش هتنجح إلا لو كنت هادي جدا أو حتى بارد جدا. كل جملة أو كلمة هيقولها حاول تفككها من بعضها. أنا مش شايف منك أي حاجة تستاهل الإعجاب بصراحة. بيحاول يحسسك إنك مش مهم وإنك ما تستاهلش أي تقدير، ويشككك في نفسك وفي قيمتك. اسأل نفسك بسرعة: هو قال عيوبي ولا رمى عليا كلام سلبي مسموم وخلاص؟ طبعا كلام مسموم، وبيحاول يحسسني بالنقص والدونية والعجز اللي هو أصلا حاسس بيهم، وأنا مش هسمح له. دي مشكلته مش مشكلتي. بنفس الطريقة أي جملة مستفزة هنحاول نكون هاديين ونحاول نفككها من بعضها. يقولك أنت ما بتفهمش، بنفس الهدوء هقول لعقلي: هو بيقلل مني علشان أصلا هو قليل، ودي مشكلته مش مشكلتي. أنا مش عارف إزاي في ناس بتستحملك أصلا. بنفس الهدوء: مين هم الناس دول؟ وكل الناس دول راحوا للنرجسي واشتكوا مني، ولا ده إحساسه بالنقص والفشل وبيرميه عليا؟ أنا مش هسمح له تاني. دي مشكلته مش مشكلتي. بنفس الطريقة كل جملة هيقولها هبصلها بنفس الطريقة. ما تتسرعش وتاخد الكلام على أعصابك أو على إحساسك. ما تاخدش أي استفزاز منه إنه موضوع شخصي. كل جملة
فككها من بعضها، ما لقيتش فيها اي اسباب منطقية لكلامه وغالبا مش هتلاقي، ساعتها بكل هدوء اعتبر نفسك ولا كأنك سمعت حاجة. ارمي كل الكلام السلبي والمشاعر السلبية اللي النرجسي بيحاول يرميها عليك، انت بنفسك ارميها في الزبالة. حاول تفهم كل كلامه كويس، لكن ما تسمحش للمشاعر السامة تدخل جواك. صدقني دي مش بلادة او ضعف، لكن دي درجة عالية جدا من الذكاء النفسي، انك تسمع الاهانة وتعديها ولا كأنك سمعتها، كأنك بتتفرج على فيلم. ساعتها هتحس انك بقيت قوي جدا، لكن قوي نفسيا، وانك انت اللي مسيطر على نفسك وعلى مشاعرك، والنرجسي مش هيعرف يسيطر عليك ولا يأثر فيك. لو خليته ما يعرفش يتحكم في مشاعرك هيكون عاجز ومشلول قدامك. الخطوة الرابعة، لو هنرد بكلام هادي من غير اي انفعال. لما النرجسي يضغط عليك ويستفزك ويحاول يخليك تنفجر، احيانا بتلاقي نفسك لازم ترد. هو عايز غضبك ورد فعلك، لكن ردي هيكون بهدوء وقوة. لو لقيت نفسك مضطر ترد عليه، هترد بصوت هادي جدا وقوي جدا، مفيش اي خوف او غضب او عصبية. هنرد عليه بجمل عايمة قصيرة، جمل غامضة ملهاش اي معنى محدد. النرجسي الخفي بيعيش على رد فعلك، بيعرف انه نجح لما يأثر عليك، ولما وشك يظهر عليه التوتر والانفعال. تسكت خالص او تستخدم كلام بارد جدا. تمام، ماشي، براحتك، اللي تشوفه، اللي انت شايفه، وجهات نظر، كل واحد وليه رأيه. اوكي، عادي، مش مهم، مش فارقة، وجهة نظر برضو، مش متأكد، هفكر وارد عليك، رأيك ولازم نحترمه. اي جملة او كلمة من دول مش هتوصل غير معنى واحد للنرجسي: انا سمعتك كويس جدا وما تأثرتش بكلامك. جمل قصيرة وعايمة هتجننه، لانه وقتها انت هتكون مش واضح او مش مفهوم قدامه، مش هيقدر يعرف حقيقة شعورك، والنتيجة هيحس انه عاجز ومشلول قدامك ومش قادر يسيطر عليك. بيستفزك علشان يحس بلذة مريضة انك غضبت وانفعلت بسبب كلمة منه. انت هترد رد هادي وتحرمه من اللذة دي. النرجسي بيعيش على رد فعلك، لما تحرمه من رد فعلك بيتحرق من جواك. لو فضل يضغط عليك هنرد بوضوح وهدوء وقوة، بطريقة مملة باردة ما فيهاش اي غضب او مشاعر. انا مش هتكلم في الموضوع ده دلوقتي، ممكن نتكلم باحترام، غير كده مش هينفع. واضح انك غضبان من حاجة، بس مش ذنبي، انت كده مش بتدافع عن نفسك. النرجسي طريقة تفكيره واحدة ما بتتغيرش ابدا، في دماغه دايما سيناريو يستفزك وتغضب، ومش مستعد ابدا لاي مفاجأة. لما تفاجئه بهدوءك هو اللي هيحس انه تايه وعاجز قدامك. ما تردش وانت منفعل نهائيا. لو حسيت انك هتنفعل او تغضب ما تردش خالص او انسحب من الموقف. النرجسي بيتغذى على المشاعر القوية، رد فعلك، غضبك، لكن اللامبالاة والتطنيش بتقتله. الخطوة الخامسة، بدل ما ترد راقب تصرفاته علشان تفهم. بدل ما تنفجر من الغضب، بدل ما تنهار قدامه، اكتب كل تصرفاته. بدل ما تقول لنفسك هو بيحاول يقلل مني، قول لنفسك هو كشف لي نقطة ضعفه وعجزه وبيحاول يرميها عليا. قول لنفسك هو بيستفزني علشان بيغير مني، بيستفزني لانه حاسس انه ضعيف وعاجز. لو عرفت تسجل كل موقف بكل التفاصيل علشان ترجع تفهمه، سجل الكلام، سجل احساسك اللي حسيته. بالطريقة دي هتقدر تتوقع تصرفاته وتعرف امتى هيستفزك وهيقول ايه وهنرد عليه ازاي. مع الوقت هتلاقي نفسك نظرتك اتغيرت. الخطوة السادسة، لو غضبت او انفعلت ومش قادر تمسك نفسك، قول لنفسك هرد بكرة مش دلوقتي، وكمل يومك عادي جدا وخليك على طبيعتك من غير اي انفعال. او تغير الموضوع ببرود، يعني لو كنت مشغول بحاجة بتعملها فورا ارجع لنفس الحاجة كأن مفيش اي حاجة حصلت. ودي خطوة مهمة جدا علشانك انت وعلشان صحتك. كأنك بتقول لعقلك انا شايف اللي حصل، مش هعديه، مش هتصرف دلوقتي، هتصرف بعد ما افكر. بالطريقة دي بدل ما الغضب يتخزن جواك وتفضل تكبت مشاعرك وكل مشاعر الغضب
والحزن تتخزن جواك لحد ما يجي عليك لحظة وتنفجر، بالطريقة دي الغضب مش هيتخزن، لانك قلت لمخك احنا هنرد ما تخزنش حاجة، وكل الغضب والنار اللي جواك هتهدى لوحدها بدل ما تتخزن جواك وتدمر صحتك. كأنك سبت مية بتغلي تبرد لوحدها. مش هنغضب او ننفعل او نرد عليه، ولا هنسيب مشاعر الغضب تتخزن جوانا وتدمرنا. الخطوة الأخيرة بعد كل موقف مستفز، بعد كل معركة بينك وبينه، ارجع تاني حلل المشهد. ايه اللي استفزه؟ ايه اللي خلاك تغلي؟ قدرت تمسك نفسك ولا لا؟ هو قال ايه؟ انا حسيت بايه؟ استفاد ايه من اللي حصل؟ ده بيخليك اقوى وانك تسيطر على الموقف. النرجسي الخفي بيتغذى على رد فعلك. كل مرة تكون هادي وتحرمه من رد فعلك، انت اللي كسبت.